بيت الراحه. يلا سير. شي قبيلة ديال 5 دراهم. اليوم ان شاء الله غادي نخرجوا مع بعضياتنا، غادي نشوفوا الاجواء ديال كاس افريقيا 2025 في المغرب. غادي نمشيو نديروا واحد الجولة مع بعضياتنا، نكتشفوا الاجواء ونشوفوا شنو كاين ان شاء الله ونحاولوا نستمتعوا. حنا شوف، حنا مع بعضياتنا خارجين، غادي ندوزو وقيته زوينة وغادي نديروا ما هو جميل وما هو اجمل. ما علينا، يلا معايا الاخوان تعيشوا معايا الاجواء ديال كان 2025. Vive le Maroc! يلا معنا الاخوان. هادشي كلشي تعيشوا معايا في هاد الفيديو ان شاء الله. اليوم غنمشيو نشوفوا الحقيقة ديال les toilettes الذكيه، كل واحد شنو تيقول. اليوم غادي نمشيو نشوفوا الاجواء ديالها ونشوفوا شنو كاين. كاين تيقول لك 10 دقائق تسد عليك، كتطلق على الكلمه، بزاف د الحوايج، اذا دخلتو جوج تسد على الكلمه. اليوم غنمشيو وغنشوفوا كلشي بعينينا. يلا معايا. Les amis، اليوم ان شاء الله غادي نمشيو، غادي نجربوا هاد المراحل الذكية وغادي نكتشفوها جميع وغادي نجاوبكم على جميع الاسئلة اللي كطيح لكم في البال واللي كتدور في مواقع التواصل الاجتماعي. واخيرا الرباط عاصمة الانوار ولات كتوفر على مراحل ذكية وباثمنه جد مناسبه. ما كاين لا 10 دراهم، ما كاين لا 5 دراهم، ما كاين لا 2 درهم. درهم يمكن لك تدخل ليها لمدة 10 دقائق. نديرو جولة الاخوان، غادي نشوفوا الطواليت من الداخل، غادي نكتشفوا هاد المرحاض الذكية اللي دايرة واحد الضجة في مواقع التواصل الاجتماعي. واليوم غنجاوبكم على جميع الاسئلة اللي كتدور لكم في البال. مرحاض نقية الاخوان، يمكن لكم تجيو تقضيو فيها الحوائج ديالكم وتكونوا مرتاحين، نقية فيها كل شيء. كيف كتشوفوا معايا كاين الاخوان الصابون، يمكن لكم ديروا الصابون كيف كتشوفوا معايا. ثاني حاجة يمكن لكم تغسلوا يديكم. ثالث حاجة الاخوان اللي ضرورية تنشفوا يديكم. هادشي كامل الاخوان غادي تلقاو في المراحل الذكية اللي دايرة واحد ال boom في الرباط. واليوم ان شاء الله اول يوتيوبر، اول vlogger غادي يدير فيديو في المراحل الذكيه. وحيانا الله الاخوان تولي نصوروا les toilettes. وكاين الاخوان حتى les papiers يمكن لكم تمسحوا يديكم كيف كتشوفوا معايا. بالنسبة للاخوان يمكن لكم تلوحوا الزول في هذه البلاصة ويمكن لكم تسناو مني تبغوا تخرجوا، تسناو يعني تكليكوا على واحد البوطونه مني تبغوا تخرجوا. ولكن قبل الاخوان الطواليت مني كتخرجوا كتنظف بوحدها، كتغسل بوحدها. نتوما مني كتسيروا الاغراض ديالكم كتخرجوا، هي كتحبس واحد المدة قصيرة، كتنظف من الداخل وكتحل. اللي بغى يدخل يميزي درهم ويدخل. كاينين مراحل اللي دايرين اثمنه خيالية في الرباط، ولكن الاخوان هاد المراحل الذكية اللي داروا في بزاف البلايص، في باب الحاد، في مارينا رباط، مارينا سلا، بزاف البلايص داروهم باثمنه مناسبة. الاخوان هذا هو ال vlog ديالنا، بغيت نشارك معكم باش اي واحد بغى يقضي الحوائج ديالو يجي هاد المراحل وغادي يكون في امان وفيها حتى الكاميرات. ما كاينش القضية ديال انك الا تعطلتي اكثر من 10 دقائق تطلق عليك الماء. على سلامتك السي مروان. بيت الراحة هي هذه. ياك؟ بيت الراحه. يلا. الياس، اش بالك كنت les toilettes هادو؟ ديال الرباط. اه. صراحة داروا لنا الحل. شحال من مرة كتكون مزير تيخصك شي دوك الطواليطات كيف شي قبيلة ديال 5 دراهم اللي في الدخلة ديال الودايه. هذيك ما دخلش ليا راسي انا طواليت 5 دراهم. ترى بزاف واخا تكون. دوك les toilettes اللي تعرفوا اللي كاينين في المدينه، 2 دراهم ولا 10 درهم ونص وما كتلقاهمش نقيين. Donc خاي الطواليطات نقيين، فيهم الصابون تغسل يدك، فيهم الاخر les papiers hygiéniques. Papier hygiénique، فيهم الماء، يمكن لك. 10 دقائق، وديك المسالة ديال غيتحل عليك الباب راه ما كايناش. ما كاينش والو. واخا يسال الوقت ما يتحلش. ولكن النصيحة اللي تعطي للمتابعين يحافظوا عليهم. خاصهم يحافظوا عليهم. عليهم، راه كاين القانون غيطبق، غنحكم معاكم. يلا.